السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتي العزاز، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير يا ربي، وما ناقصكم حتى شي خير. عندنا ان شاء الله اليوم هذا الفيديو غنشاركو معكم الحيبه مخضره بالسلاوي. نتوما مالي الخير، الوقيته اولا الفترة ديال السلاوي، اغتنموا الفرصة باش تاخذوا كاع الفوائد ديالو تشبعوا منه، وبالصحه والراحة للجميع. عندنا القدر الكافي اللي بغيتو ديال اللحم، وعندنا هنايا شي 5 ديال الضروس ديال الثوم مهروسين كما تتشوفوا خوتي العزاز. عندنا 2 بصلات كبار اولا 3 مشلضين، تنديروا ان شاء الله حتى سوا بيضاء اولا حمراء. عندنا في العطريه معلقه كبيرة ديال السكنجبير، عندنا معلقه ديال الخرقوم عرق، عندنا نص معلقه ديال البزار، وعندنا معلقه ديال القزبر مطحون. صدقوني راه الطيبة ديال القزبر مطحون راه صحي وزوين ومنفع. عندنا شوية ديال الزيت البلدية نخلطوها مع شوية ديال الزيت الرومية كما تتشوفوا. تنضيفوا واحد المعلقة ديال السمن حتى هي تضيف النكهة ديالها. نتوما مالين الخير، نخلطوا هاد اللحيمه ونخليوها تشحر مزيان على عافية متوسطه. نتوما مالين الخير حتى تشحر مزيان وتشرب ديك العطريه. عاد نخليوها نضيفو السلاوي، نضيفو الماء وعاد نضيفو السلاوي. عندنا في شلاضه او المقبلات اللي غادي نديرو معاها اللوبيا والخيزو غنسلقوهم. عندنا ان شاء الله من بعد ما تشحرت لينا هاد الحيمه تنضيفو القياس د الماء الكافي فاش طيب، ونسدو عليها الطنجره ونخليوها حتى طيب على خاطرها. عاد نضيفو السلاوي. الشلاضه ديالنا هي تسلقات، درنا ليها شوية ديال الزيت البلدية وشوية ديال القزبر اولا المعدنوس وشوية ديال الثومه وشوية ديال البزار ومليحه والخل اولا الحامض. عندنا السلاوي اخوتي من بعد ما خضرنا به، هذه هي الغديوه ديالنا تتجي على هذا الشكل مريقه غير بسلاوي. نتوما مالين الخير وبالصحه والراحة للجميع. ما تنساوناش بال like والكومونتيرات زوينين. شكرا والى اللقاء.